اهلا بيكم في قناة وحيد صابر. اشترك بالقناة ويعمل share و like للفيديوهات، لكن التعليقات للأسف مفيش وقت للتعليقات. هيدا من الدخان. لا مش من الدخان. لا مش من الدخان، 3 علب كل يوم. لا مش من الدخان. اه والله عم تعديهم؟ ايه عم بعدهم. 3 علب؟ مش يا عمي الدخان بضر لك بصحتك. ايه بعرف. تعرف؟ بسكر لك شرايين قلبك. ايه قالوا لي، حضرتها مرة هيك على ريبورتاج على التلفزيون. ايه بسكر شرايين قلبك. الدخان بيضرب لك الرواية. ايه وبيضرب كذا شغلة، بيقصر الشعر، بيطول الدناك، بيعمل لك 1000 مرض. ايه ايه بعرف، بيعمل كثير، بيعمل امراض هو اساس. لك هالسعلة، لك هالسعلة يا عمي، بيقصر لك عمرك يا عمي، هيدا موت على البطيء. ايه الدخان. ايه نعم. ايه ومين قال لك انه انا مستعجل؟